السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الثالث عشر من موقع إعلانات كوديغنايتر. في الجزء السابق شفنا كيفاش درنا، كما قلنا درنا الكونيكسيون يعني ومازال ما تافيشوش لنا هنا. دابا غنزيدو يعني منين كليكي على ديكونيكسيون فغيتكونيكتا لوتيليزاتور. فهاد الفونكسيون هي اللي غادي تمكنو من انه يديكونيكتا. فشنو كندير 10 سيسيون يعني بحال البي اش بي، وكندير set user data، وكنعطي يعني البروبريتير اللي غادي تحيد. فهنايا عطينا اليوزر اي دي، ونفس الشي كنديروه بالنسبة للشي لاخر. يعني فنفس الشي كنجي كندير ايميل تا هو كنحيدوه، كنحيدو النو، وكنحيدو البرينون. تو ممكن انك دير سيسيون ديستروي وغادي تمسحها، ولكن من الاحسن انك يعني تحيدهم يعني بالاخر بوحدك، يعني كل وحده بوحدها. وكندير لوجد، حتى لوجد كتحيد. فدابا مني يعني حيدنا قاع لي سيسيون، فغادي نعاودو غادي نرتورنيو لوتيليزاتور لا ريديريكسيون فيغ لاباج اللي هي لاباج اندكس. فدابا غادي نجي ندير اكتواليزي. فهنا دابا بغيت نديكونيكتا، فغنجي ندير ديكونيكسيون هنايا، فهو ردني لاباج اندكس وهي رجعت لي لانسكريبسيون الكونيكسيون. فدابا الا عاودت بغيت نتكونيكتا مرة أخرى فغنجي ندير الصمادي اللي كنت درت من قبل، وندير الصمادي نعاود نتكونيكتا. فدابا غيتافيشا عندي السمية والاخر وهذا سميتو البوطون ولا اليو ار ال ديال الديكونيكسيون. فعلاش تافيشا؟ غير فقط كنا غلطان، رحنا صلحنا هادي درنا هنا get rows من بعد ما كنا دايرين get numerals. فدابا شنو بقالنا نشوفو يعني كيفاش اليوتيليزاتور من بعد ملي تكونيكتا فخصو يزيد واحد لانونس. فإلا بغا يزيد لنا دابا لانونس فغادي يجي يزيد لانونس، ومن بعد ما يزيد لانونس ديالو فغادي يعني يزيد ليماج، وغادي نريكيبيريو لي دوني ديالو اللي كاينين دابا عندنا في السيسيون، هما اللي غادي نزيدو في لاباز دوني ديالنا. غادي نزيدو فقط يعني اليوزر اي دي. فغادي تجي يعني لاباز دوني وغادي تزيد واحد الطابل سميها ادز. من بعد ما زدنا الطابل سميناها يوزرز، فزيد الطابل سميها ادز. وهاد الطابل هادي ادز فيها اليوزر اي دي، الكاتيجوري، السمية ديال الكاتيجوري. ولا الا دابا كنت انا باغي نزيد شي طابل اخرى ديال الكاتيجوري، فإلا بغيتي تزيدها انت تزيد، فغادي نخليك انك تزيد هاد الكاتيجوري وتزيد هنا غير الاي دي. فدابا يعني حاليا غادي نونجستريو الكاتيجوري غير بالسمية ديالها، وعندنا التايتل اللي هو التيتر، وعندنا البادي اللي هي الديسكريبسيون وليماج. وهاد السيتي هادي غادي نشوفو واش عندي هنايا، واش ما عنديش هنا السيتي. فهاد السيتي يعني ما غاديش نحتاجها، غادي نريكيبيريو يعني السيتي ديال لوتيليزاتور فبلا ما تزيدها. وهاد كرييتد هادي خليها يعني غير لا دات فوقاش زادت، فغادي نزيدو لا دات فوقاش زادت لنا يعني لانونس باش نافيشيوها حتى هي. فهادو هما لي شون اللي غادي تزيد. هذا اوتو انكريمنت انتيجر من ديال 11، يوزر اي دي تا هو انت 11، كاتيجوري فارتشار 255، تايتل تا هو فارتشار 255، البادي تكست، ليماج فارتشار 255، والكرييتد تا هي فارتشار. فمن بعد مني غتزيد هادشي غادي نمشيو دابا نزيدو لاخر فغادي نزيدو كسميتو الكونترولر ديالنا اللي غادي يمكننا من اننا نتعاملو مع لي زانونس.
فغادي نجي نرجع يعني الكونترولر ديالي هنايا، واخا بعدا نجيو لهاد الاوتو لود ونزيد حتى الموديل، يعني واخا مازال مزدناش فنزيدو هنايا نسميه ادز تيري موديل. فمن بعد عاد نزيدو داك الموديل، ولا غنزيدوه دابا باش ما يافيشيناش ليرور بانه ملقاش. فغادي نزيد في المودلز، غنزيد نوفو فيشي وغادي نسميه ادز تيري موديل بوان بي اش بي. هنايا هو ديجا كاين عندي الكونترولر فيه هاد اد هادي اللي مازال ما كدير والو، فغادي يكون نفس الشيء اللي شفنا من قبل في اليوزر. فهاديك الاد غادي ندير بها بعدا، غادي نديرو الفاليديشن ولا الفاليداسيون ديال لي شون ديالنا اللي هما هادو اللي جاوني دي كاتيجوري فيل والتيتر والديسكريبسيون والفوتو. فغادي نجي دابا يعني ندير بعدا الفاليداسيون كيف ما درنا يعني في اليوزرز، ومن بعد ملي نديرو الفاليداسيون فعاد غادي ندوزو نديرو لاجو في لافاز دو دوني. فقبل ما يعني اولا ندوزو مباشرة كاع ندوزو الاد. فغير بالنسبة للفوتو تقدر تزيدها تقدر ما تجدهاش فاللي بغيتي. فعندي هنايا فين هي داك اد، بعدا نشوفو غير السمية ديال لي شون ادز اد. فعندي السمية ديال لي شون عندي كات اللي هو كاتيجوري، وعندي ديجا عندي الفيل، عندي الفيل وين حيدتها من هنا، حسبني انا كاع مكايناش. ماجي مشكل، فعاود زيد الفيل عاوتاني نزيدها في مور البادي. فانا حسبني كاع مكايناش الفيل، انا راني ضايخ. فسميها فيل ولا اللي بغيتي، ولا سيتي ولا اللي بغيتي. لافارتشار وعطيها هنايا 255 ونروجستري. نشوفو دابا شنو عندنا تمايا. فعندي ايدي يوزر ايدي كاتيجوري تايتل بادي. فكان خصني نسميها كاع سيتي حيت هنا كلشي انجليش، نبدلوها كاع. فداك الشيء انا علاش كنت مسميها سيتي، حيت كلشي عندنا تما لونجلي، فنسميوها باش نبقاو ماشيين بنفس دابا ضيعنا الوقت غير في هاد يعني في هاد لو شون هذا. انا نسيت بانه ما سابني انا كاع مكاينش. anyway المهم هو رديناه ورجع السيتي. فدابا قلنا عندي الكات، عندي السيتي، وعندي التايتل، وعندي البادي، وعندي الفوتو. فالفوتو تقدر ديرها تقدر ما ديرهاش نتا، يعني تديرها اوبليغاتوار او لا. فنبداو بعدا بالتايتل اللي هو ضروري، ونقولو هنايا تيتر، نعطيوه ريكوايرد والمين لانت 3. هنايا عندي البادي، وفي لافيشاج ديرور ديسكريبسيون، وهنا المين لانت منديرولهاش 3 انما نديرولها 10 على الاقل، خص يكونو 10 د الكاركتير. وهنايا السيتي نقولولها فيل. التليفون دابا نريكيبيريوه من المعلومات ديال لوتيليزاتور. شنو اخر عندنا الكاتيجوري، وهنايا كاتيجوري فين هي كات، وهنايا كاتيجوري. حيد هاد إز يونيك حيت ما عندها حتى علاقة بإز يونيك. حتى هاد الميل ماشي مشكل حيت ضروري ما غادي تكون من مسلكسيونيا يعني من السلكس بوكس.
شنو اخر عندي؟ الكاتيجوري، السيتي، نعاود نرجع، عندي الكات، السيتي، عندي التايتل، عندي الديسكريبشن، وعندي الفوطو. فالفوطو كيف قلنا تقدر تزيدها تقدر متزيدهاش، غير هو خص تكون عندك واحد ليماج بار ديفو، يعني باش حتى الا لوتيليزاتور مزادش ليماج ديالو مزادهاش، فزيد تكون عندك واحد ليماج بار ديفو لي تافيشا. فمثلا انا زايد هاد كاميرا بوان جي بي جي هي هادي، في حالة مثلا الا مكانش لوتيليزاتور مزاد حتى شي ايماج، يعني باش متبقاش لانونس ديالك فيد حيت ليماج مكيناش، فخصك ضروري ما تزيدها. فباش نزيدها كنجي لهاد لو شون هذا اللي هو عندي اللي هو ايماج، وكندير عليه التغيير. فانا راني ديجا داير له هنايا يعني فالور بار ديفو، كدير له تال كو ديفيني، يعني كيما نتايا كتبتيها، فكندير تال كو ديفيني. فسميت داك التصويره اللي عندي انا تمايا سميتها كاميرا بوان بي ان جي، كنعطي يعني السميه ديالها ديال الفوطو اللي غادي تكون بار ديفو كاميرا بوان بي ان جي. فهو مني ما غاديش يلقى ليماج، يعني غيلقى ليماج فيد ما كاينش ليماج ما زادهاش لوتيليزاتور، فاوتوماتيكمون غيزيد هاد كاميرا بوان بي ان جي. ها هي هنايا فالور بار ديفو. فمن بعد قلنا مني يعني درنا يعني درنا الفاليداسيون، فغادي نتيستيو واش الفاليداسيون دازت او لا ما دازتش كيما العاده. فغادي نجي نهز هادشي اللي هنايا كما انزل، فحيت راه ديجا درناه، يعني ما كنبغيش انا عاد نعاود نكتب باش ما نضيعوش الوقت. فإلا فحيت دابا حتى يعني كنبغيش انا نطول بزاف، نقص ما امكن. فجينا لهنايا دابا قلنا كنتيستي على الفاليداسيون، الا ما دازتش كنجمع لي زيرور كيف شفنا من قبل، وكنديرهم في السيسيون، كنعاود نصيفطهم الاخر كنعاود نصيفطهم الفيشي اد مع يعني مع كنعاود نصيفط الفيشي اد، كنعاود نشارجيه مع هاد لي زيرور. وإلا هما دازو فغادي نعيط يعني الفونكسيون يعني ادز موديل، ونسميها مثلا اد شي حاجة اد ولا شي حاجة هكدا، ادز ولا اللي بغيتي سميها، وصافي. وإلا دازت كنقول لنا هنايا انونس ميساج اجوتي، يعني لانونس راه تاجوتات، خليه ساكسيس. وهنايا لا ريديريكسيون يعني لاباج ديالنا اندكس. فاش بقى لي نزيد هاد الميثود هادي اللي هي اد يعني ادز. وهادشي اللي غنديرو في الجزء القادم، فنشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.